احنا نجهز الباوربوينت حق البرزنتيشن، وانت على ايش التقرير؟ ليش انا علي تقرير؟ يتعب ياخذ وقت. بس اوكي مو مشكله. ما يخالف، انت ما شاء الله عليك شاطره وجايبه احسن درجات في الاختبار. ادري فيكم يا البنات صموا الكتاب صم. مو لهالدرجه صدقني، انا اقول لك شو الفرق بيني وبينكم. احنا نجابل ندرس بس انتوا لا. المهم هذا موضوعي. بليز ابي المحاضره الجايه شغل كله يكون خالص. خلاص ان شاء الله. اوكي. اوكي. يلا باي. يلا باي. أنا جراح. شلون خالتي؟ منو اللي كنت قاعد تسولفين معه؟ زميلي معي بالمادة. شنو بينك وبينه؟ هو جراح من صدقك؟ أقول لك زميلي معي بالمادة. الدكتور مسوي لنا جروبات يبينا نسوي شغل تقارير وباوربوينت، فقاعد نتناقش عشان نخلص الشغل. ولازم تضحكين معه صح؟ قال لي شيء ضحك جمل تضحكت معه شو... جراح. جراح. كنت محتاج أغراض ضرورية من المكتبة، كنت بدق عليك أوصيك تجيب لي إياهم بس هونت، خفت إنك ما تبي تحاجيني. أنت توصيني على أي شيء وبأي وقت؟ تدرين ما ردش طلب. أول مرة أشوفك كذي وايد زعلان متضايق. متضايق؟ أنا زين مسكت نفسي ما قمت طقيت اللي كنت قاعد تضحكين معاه. زين خلاص، وعد إن هالشيء ما راح يصير مرة ثانية. دانا، أنت ما تدرين شو يصير فيني لما تكلمين واحد ثاني. أين؟ أنا كذي وايد أغار. كذي ودي أحطك بمكان بس أنا وأنت، ما حد يشوفك غيري. زين خلاص روح. شنو؟ جراح الناس؟ ما في أحد. خلاص روح يلا. فديت اللي يستحون. رالي سيارات؟ انت من صدقك الحين بدل ما تطور قدراتك مثل ما وعدتني رايح لي سباق سيارات وخرابيط؟ يا قلبي هذه هوايتي قبل، بس قبل ما عندي وقت اروح امارسها، الحين فاضي رحت. اشغل نفسك بشيء يفيدك، شيء يرفع من مستواك، شيء يخلي الشركات تبيك، تبي توظفك، مو تروح لي سباق سيارات. يا حبيبتي هذه رياضه عالميه ترى، على مستوى العالم فيها محترفين وبطولات، وهني عندنا بالكويت في رابطه. تكفى تكفى واللي عافيك بسك من سوالف المراهقين. عيل انا اسالك اقول لك وينك تقول لي قاعد اخذ دوره تخصصيه حق كمبيوتر وانت طايح لي فراره بهالسيارات. عرفتي الحين انا ليش ما قلت لك عن هذه الهوايه؟ لان ادري راح تطني زين. مو لما تعقل وتستقر بوظيفه سنعه وتصرف تصرفات واحد بعمرك اكيد ما راح اطنز عليك، بس تقعد تسوي لي سوالف يا هال وسباق سيارات وخرابيط ما راح اسكت لك. أنا قاعدة حاتيك شيل الفوطة، بعد الحين عيالك يتعلمون منك ترى، إذا شافوا أبوهم العود شذاب هم يصيرون شذاب بنفسه، هذا وأنت قدوتهم. شيل الفوطة أنا قاعدة أكلم، لا تنرفزني، لا تخليني عاد أطلع عيني عليك الحين.